مساكم الله بالخير. تلاحظون اخواني صار يومين هاي الفوضى والجعجعة والمعمعة والاحتجاجات والتضامن، وكأنما انها بالعراق وكأنما الكويت غزت العراق بجيش عسكري وفرضت الهيمنة الكويتية على الدولة العراقية، وقتلت الشعب العراقي وهجرت الشعب العراقي وحرقت آبار النفط العراقية وحرقت المنشآت العراقية واعتقلت الناس وأسرت الناس وفعلت مثل الفعل العراقي اللي كان في مثل هذا اليوم في تاريخ العراق الأسود الأكشر وفي تاريخ الكويت الأسود. إخواني العراقيين، هاي الفتنة لا تقعد شوية وتصفن وتفكر بيها، هاي فتنة بعثية. انتو ليش كل ما الكويت تريد ترشيم الحدود ويثبتون الحدود بينهم وبين العراق تظهر هاي الهوسة وهاي المعمعة هذه اللي جاي نشوفها؟ انتو شو تريدون من الكويت بالضبط؟ انتو ليش ما تحتجون على الايران اللي قدمت المخافر الحدودية في بعض الاماكن 20 و30 كيلو متر؟ شو ما شفناكم احتجيتوا؟ شو ما حد فك حلقة وحكى؟ شو هسه الموصل متضامنه ويا البصرة والمحافظات متضامنه ويا البصرة وبيانات تذاع، شنو الموضوع؟ وين البصرة؟ وين راحت؟ وين شالت؟ انهبت البصرة؟ البصرة ترى على حطتها، مجرد بيتين كانوا باقين على الحدود ما انتقلوا للمجمع الجديد، لا اكثر ولا اقل. واللي طالبهم بالترحيل هو محافظ البصرة، ومحافظ البصرة يتبع إلى حكومة شرعية عراقية حاكمتكم غصبا عليكم وعلى أبهاتكم. لا تظلون عاد بهاي الهمبليات، عيب. لا تظلون قالت الكويت وحجت الكويت، مو عبالكم تشوفوها دولة صغيرة. كافي شوية احترموا أنفسكم، كافي شوية احترموا جيرانكم. انا لو شايف هاي الهوسه على ايران والله كان فرحت، كان افتخرت. لو شايف هاي الهوسه على دول اخرى ماكلتكم من الطول للطول كان افتخرنا. بس اشوفكم على الكويت، على اخوكم العربي، هذا مو الكويتي حلق ايده هالطولها بحلوكم. ولكم من قبل الغزو ومن بعد الغزو اقعد اقرا، اقعد فتش، اقعد شوف حجم المساعدات الكويتية للعراق. مو خوفا منكم ولا يندلوكم وين الله خالقكم، بس هي هاي اطباعهم، ما يقدرون الناس، هي قوة. كافي كافي شوية استحوا. كل ساعة واحد طالع لي بيان هالطوله، كل ساعة طالع واحد يتهدد، واحد يعضعض بلسانه، واحد شو يسوي. انا على ابوك لا بشرفك. يصير رجال على الكويت، ما تصير رجال على الكويت لو ابوك يجي منعول الوالدين. شوية خدتنا لعبتوا انفسنا 24 ساعة. قال الكويت حكى الكويت، ترى لعبة انفسنا، ترى دخنا. عنده عنتريات وعنده مراجل وبطل يريد يصير مثل بطل التحرير القومي قبل. هاي ايران ماكلتكم من الطول للطول. يلا امشي امشي، روح رجع المخافر الحدوديه لمكانها القديم. روح طلع الايرانيين من العراق. لو هاي حلال، حلال هاي، لا مو مسألة حلال وحرام، وانما تخافون من ذولا ساكتين. ديش كربلاء والنجف كلها صارت لايران، روح طلعهم من كربلاء والنجف. امشي سرسريه سرسريه كذابه، سوي نفسكم زلم على الكويت. امشي.